لا لا لا، طالع مال اسباني. ها ابراهيم هناك. لا، ها هنا. 5. بس باوع، بس باوع، شوف شوف، قلت لك لبسه. 5 نساء ورجال. يمرض يمرض ولا يموت. 5. شوفوا بس باوع، شنو اللون؟ ذهبي. 5. ذهب. 5. في برشلونة بابا، والله انت عندك وقت ممكن تراجع حساباتك، تحسبها صح. بس تدري ليش اراجع حساباتي؟ ليش؟ سبب واحد يخليني اشجع برشلونه. قول. لان انا احبك. بس لا توقع هالمرة بشرف. ريال مدريد. شنو؟ اول لك؟ يا عادي يعني. ها ما تريد ابوسه يعني؟ انت ما عندك ما عندي مشكلة يعني، حياتي كلها. انا احب الطابة، الريال، برشلونه. إيه؟ بس ما عندي اهتمام بالكرة يعني، بس احب اباوع. انت ليش حب بالباقي؟ انت لابس ريال مدريد ومشجع برشلونة وغابتكم 10 زلمة من السوق. شوف شوف، خلينا نتفق اتفاق. إيه. okay، كل فريق بالدنيا. غالبكم 10 10 غالبهم. انت انت شنو تطلع؟ ما انشر عندنا استاذ. يلا انشر.